दरबार नका प्रोग्राम आगाज पतिलावत कलाम पाक सरव फरमाई हाफिज मोहम्मद रफीक सर। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة إذا فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذب الثمود وعاد بالقارعة. كذبت ثمود وعاد